السلام عليكم. فيديو النهاردة بقدم فيه 3 طرق مختلفة للفول. فول كل يوم هنعمله النهاردة بطرق مختلفة وبسيطة جدا من غير اي تعقيدات. تابعوا معايا الفيديو للآخر واضمن لكم نجاح الوصفة 100%، باضافات بسيطة من غير اي تكلفة ومن غير اي عقد. بس شوفوا الفيديو للنهاية. كل اللي هنحتاجه شوية خضار مشكل موجود في كل بيت. هحتاج فلفل رومي وحدتين، مش هنكتر، او 3 بالكتير، ومعاهم فلفل حامي وده يرجع على حسب رغبتكم. كمان هحتاج 3 حبات من الطماطم مقطعة مكعبات متوسطة او صغيرة، نص كوباية من البقدونس، وحوالي بصلة كبيرة مقطعة مكعبات صغيرة. طبعا لو قلنا فول يبقى مفيش غنى عنه عن الليمون. وكمان هنحتاج حبة من الثوم المفروم. جبت الكبة بتاعتي ونزلت ب3/4 الخضار اللي موجود قدامكم، شوية من البصل على الطماطم، وكمان الفلفل بتاعي الحامي والرومي البارد، وهنزل من البقدونس حوالي 3/4 الكمية. يعني هنا انا استخدمت حوالي نص كوباية من البقدونس المفروم، تقدروا تستخدموها كلها، لكن لو ازيد من نص كوباية يعني ما فضلش الكمية كلها. نزلت كمان بعصير الليمون والثوم، ضربتهم كويس جدا في الكبة. بعد كده جبت حلة حطيت فيها معلقتين كبار من الزيت، سبتهم يسخنوا. بعد كده نزلت بالخليط اللي ضربته في الكبة، هسيبه بس 3-4 دقايق على نار يعني هادية شوية، لغاية بس يعني ما يبتدي ينزل المية بتاعته، يعني يتحول كمان من لون فاتح للون غامق بالمنظر ده. نزلت عليهم بكوباية من الفول، وطبعا تقدروا يعني الكمية دي عملت معايا زي ما هتشوفوا حبة كويسة. تمام، طبقين يعتبر من الفول. طبعا كمية الفول اللي انتوا عايزينها مفيش مشكلة، يعني عايزين تقللوا الكمية اللي ضربناها في الكبة علشان تقللوا كمية الفول مفيش مشكلة. انا بوريكم الطريقة والكميات دي ترجع عليكم. هنا نزلت بكوباية من الفول وحبة من الزيت، وهضيف بقى الملح والفلفل الاسود وشوية من الكزبرة، يبقى اساسي وجود الكمون معانا. كل بهار وهندوقه، البهار اللي عايزين منه زيادة نقدر نضيف تاني. هقلبهم، انا هنا ضفت شوية بس من المية علشان ما ينشفش معايا، وهقلبهم كويس جدا. هنا هاخد نص الكمية دي وهكون مسخنة طاجن فخار سخنته في الفرن او الميكروويف على مدة دقيقتين. هنزل بنص الكمية في الطاجن، وعلى وش الطاجن هضيف بيضة واحدة، وهدخلها الفرن تاني لمدة 10 دقايق لغاية ما البيض جميل جدا. مش هنزود عن 10 دقايق، مجرد ما البيضة تستوي هطلعه من الفرن علشان خاطر المية بتاعته ما تنشفش. وزيادة احتياط ممكن تضيفه في الطاجن حوالي 3-4 معالق كبار من المية علشان بس المية ما تنشفش. هنا بقى اخدت نص الكمية التاني وضفته هنا في طبق، وضفت هنا حبيت اعمل لمسة ظريفة، معلش الكاميرا فصلت مني، او بمعنى اصح الموبايل وقع وانا بصور. ضفت شوية من الطحينة هنا على الطبق، وضفت كمان شوية من الخليط خضار اللي احنا عملناه كده في النص كتزيين مش اكتر. هنيجي هنا للطبق التالت برضو في نفس الحلة، ضفت معلقتين كبار من الزيت وكم حبة كده من البصل. مجرد ما يتبلوا او يتغير لونهم هبتدي اضيف باقي المكونات بتاعتي. بعد ما اتغير لونه بقى لونه شفاف، هبتدي هنا اضيف معلقة كبيرة من الثوم وهقلبهم مجرد بس ثواني. وهضيف عليه كمان الفلفل اللي انا مفضلاه اللي هو الرومي او الحامي زي ما تفضلوا جدا، مكعبات قليلة يعني مش هنكتر. بعد كده بقلبه تقليبة، اول ما بشم ريحة الثوم بضيف على طول الطماطم ومعاها الفول برضو بالكمية المفضلة ليا او على حسب الافراد. طبعا الكميات دي تقدروا تزودوا او تقللوا فيها يعني المناسب ليكم. انا بديكم الفكرة وانتوا توظفوها على حسب الكمية والافراد اللي هيبقوا موجودين.
قلبتهم كده، وهرجع بقى اضيف حوالي ربع كوباية من المية وهقلبهم تاني. مش هضيف الليمون في المرحلة دي، لان الليمون زي ما انتوا عارفين فيتامين سي ما يتعرضش للحرارة، فصعب ان انا اضيفه، وكمان لسه ما طفتش النار، فكأني ما اخدتش اي فايدة. طبعا هنا حبة الفول تقدروا تهرسوها، تقدروا تسيبوها حبة كاملة، مفيش مشكلة، دي برضو راجعة ليكم. هنا انا ما هرستهاش قوي وسبتها يعني نص حبة. هنا ابتديت اهو ضفت عصير الليمون، وهنا برضو كنت ضايفة البهارات بتاعتي في اخر طبق، برضو ضفتهم وقلبتهم، وبعد كده صبيتهم في الطبق. كانت اطباق الفول اللذيذة وفول كل يوم بطرق مختلفة. اتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم، واتمنى تشاركوه مع اصحابكم، واستنوني فيديو جديد قريب ان شاء الله.